عليكم السلام ورحمة الله. نشاطركم الفرحة هذا اليوم بكلمات لا ترقى إلى مستوى القصيدة، ولكن هذا ما جادت به القريحة، وهي خجلة إذ تتيه في المعاني التي تحملها عقيلة بني هاشم. نسأل الله حسن القبول. انت لو فد يوم تهدي لي هدية، بكل صراحة أنا أهدي لك مثلها، ولو ردت مرة أهدي لك وبادر، أنت لازم تحترمها وهم تجيبها. وهذا حيدر نذر للحق كل حياته، وطلق الدنيا بثلاثة وراح شلها، حتى يرضي الباري ويفوز برضاته، وحتى يبقى الدين خيمة وإن ظلها. وهذه كانت من علي أجمل هدية للإله، وبيده قدمها وحملها، وربنا رجع له الهدية بشكل زينب، وانت من هالحال تعرف شو فضلها. حسن. زينب التاريخ يشهد والمسيرة، وياهو أجج ثورة حسين وشعلها، والكوفة تشهد والمدينة وكربلة، وتشهد الشام ومصر مكة وجبلها، بكل مكان لها بطولة وملحمة. روح وانشد هالأماكن كلها سلها، واحنا ندري بيوم غادر طعن زينب من المدينة لكربلة وعافت أهلها، رادت العباس يكفلها بهالسفر، بالمقابل هي هم كفلتها كفلها. وزينب انحرقت مجالس آل أمية، وبينت باطل حكومتها وفشلها. هذه سجاعة بشهادة من الأعالي، ومو غريبة وهي من حيدر نهلها. وزينب العبرة الأبية الشامخة، وزينب العبرة الأبية الشامخة، كثر ما رادت العدوان ذلها. وزينب الحملة صبر أيوب وعذابه، وألم عيسى، وعفة العذراء وخجلها، وشافت ما شاف موسى بكل حياته، وحملت أكثر من بني إسرائيل وعجلها. ووحشة آدم شنو يقول له خل نقارن ويا وحشة كربلة ووحشة بطلها. وعلى يوسف عمره يعقوب الحزن، وهي كم يوسف بعد عنها وحكلها. وتدري زينب تعلم بلايا المعلم، كرم رب البري يجزم شملها، والخريبة اللي بيها حبسة ونفس زينب صارت باب وصحن ما مش مثلها. وروح شوف قصور أمية بيا كتر، واسأل الأمة العظيمة بكل مللها، قبر واحد للعظيم يظل منار، ويا عظيم عنده قبرين بالعالم مثلها، ويا عظيم عنده قبرين بالعالم مثلها. صلى على محمد. احسنت. قاعد سيدنا، قاعد رحم الله والديك. كل القصيدة؟ لا مو هي هذا المقطع. وزينب الحملة صبر أيوب وعذابه، الله أكبر، وألم عيسى، وعفة العذراء وخجلها، وشافت ما شاف موسى بكل حياته، وحملت أكثر من بني إسرائيل وعجلها. ووحشة آدم شنو يقول له خل نقارن ويا وحشة كربلة ووحشة بطلها. وعلى يوسف عمره يعقوب الحزن، وهي كم يوسف بعد عنها وثكلها. وتدري زينب تعلم بلايا المعلم، كرم رب البري يجزم شملها، والخريبة اللي بيها حبسة ونفس زينب صارت باب وصحن ما مش مثلها. وروح شوف قصور أمية بيا كتر، واسأل الأمة العظيمة بكل مللها، قبر واحد للعظيم يظل منار، ويا عظيم عنده قبرين بالعالم مثلها. أحسنت.